يعني كنت حجيب العيد. ليش؟ لا انه هي لتنقية السموم. عادي يا بنت الحلال. لا انا لو احسب تكليجاتي ما اخلص. لا هي التكليجات مرات تكون دمها خفيف، بس يعني ما تكون تودينا الحته الثانيه. الله يسلمك. في اي مكان نروح معاك حلو. الله يسعدك. مطمنين على مستقبلنا. يا سلام. وياك وحدة حال مهما تغيروا الاحوال، ظلم الدهر علينا مال مع بعض منبال. راضي اذا بخسر معك كل الدنيا تربحك، ضلي معي شو بيمنعك يمضى العمر سرقة. عالموت معك عالموت بمشي عالعميانة، عالموت معك عالموت